الله وبركاته. الشباب مرحبا بكم، معكم الاستاذ البشير فاتح مدينه طنجه. اليوم ان شاء الله غنخدم معكم واحد ليكزارسيس اللي متعلق بلي سويت اريتميتيك. طبعا الفيديو دائما موجه للباك انترناسيونال. الفيديو اللي فاتت كنت خدمت معكم واحد السويت جيومتريك. دونك نشوفوا هاد ليكزارسيس اللي عندي اليوم. عندنا واحد السويت يو ان بلس 1 كتساوي 12 ناقص 8 يو ان على 4 ناقص 3 يو ان تلكو يو 0 ايكال 3 et n appartient à l'ensemble n. La première question est montrer par récurrence que un est strictement supérieur à 2, quel que soit n appartienne à n. Comme vous connaissez, l'horizonnement par récurrence fait trois les étapes. L'étape l'oula, il y a l'initialisation, c'est-à-dire l'hérédité, les faits avec l'hypothèse, celle-là, il y a la conclusion. Donc, l'étape l'oula, l'initialisation, quand l'élément initial de l'ensemble n, وكنشوفوا واش كيحقق هاد الشرط ولا لا. دونك لو بروميير élément في l'ensemble n est 0, c'est-à-dire que pour n égale à 0 on a u0 égale à 3. Donc 3 est strictement supérieur à 2, c'est-à-dire que u0 est strictement supérieur à 2. صافي. اذا هاد l'initialisation est vérifiée. L'étape الثانية هي l'hérédité, c'est-à-dire quand supposons que un est strictement supérieur à 2 et on va montrer que un plus 1 est strictement supérieur à 2. Ok? Donc, soit n appartient ou appartenant à n. Supposons que un est strictement supérieur à 2 et montrons que un plus 1 soit comme là, et montrons que un plus 1 est strictement supérieur à 2. Donc la méthode اللي غنستخدمو هنا في لا فيديو الاخرانيه اللي عاقلين شفت معكم جوج طرق. اما كنطلقوا من ان كنوصلوا ل ان بلس 1 بالتاطير، اولا كنعملوا لا ديفيرونس. هنا غنعملوا لا ديفيرونس. اذا كانت عندكم ان تعقلوا على هذه ان كتعاود في البسط والمقام، ما تعملوش التاطير، غطيحوا في واحد التناقض. يعني عوض ما نبين ان بلس 1 سوبيريور ستريكتومون سوبيريور ا 2 غنبينوا بلي ان بلس 1 moins 2 est strictement supérieur à 0. Ok? Donc اللي قلت لكم التأطير ما يتعملش، هنا تعملوا لا ديفيرونس. اذا نبداو بهاد ان بلس 1 moins 2 نحسبوها ونشوفوا القيمه اللي غتعطينا. ان بلس 1 moins 2 عندكم 12 ناقص 8 ان divisé par 4 moins 3 ان moins 2 وحدوا المقام. 12 ناقص 8 ان ناقص الى وحدنا المقام 8 في ناقص 4 في ناقص 2 ناقص 8 ناقص 3 يو ان في ناقص 2 زائد 6 يو ان مقسوم على 4 ناقص 3 يو ان ايكال. عندكم هنا 12 ناقص 8 هي 4 ناقص 8 زائد 6 ناقص 2 يو ان divisé par 3 ولا 4 moins 3 un. صافي وصلنا لهاد التعبير. دابا ممكن توقفوا في هاد المرحله هادي، ممكن تزيدوا تعاملوا بشي عدد. صافي ممكن تعاملوا هنا بجوج اولا بناقص جوج على حساب اللي بغيتو. المهم غنفترضوا بلي وصلنا حنا لهاد التعبير. دونك un plus 1 moins 2 égale 4 moins 2 fois un sur 4 moins 3 un. دابا خصنا نبينوا بلي هاد الفورمولا هادي strictement supérieur à 0، يعني غنأطروا البسط والمقام à partir de l'hypothèse de récurrence. Donc d'après l'hypothèse، ما عرفتش هادشي واش كيتكتب، d'après l'hypothèse de récurrence قلنا نبداو بالبسط والمقام. On a un est strictement supérieur à 2. Donc un strictement supérieur à 2. هاد ان غنضربوها في ناقص جوج. الا ضربنا في ناقص جوج الترتيب غيتقلب، يعني كان هنا اكبر غيرجع صغير.
صافي. حتى هذا غنضربوه في ناقص جوج. الا ضربنا في ناقص جوج غنحصل لنا على ناقص 4. من بعد هاد ناقص 4 نجيبوه للطرف الاول، غيرجع 4 ناقص جوج يو ان، هذا اي ستريكتومون انفيريور ا زيرو. نطر المقام، عندنا هنا يو ان كبيره من جوج، غنضربو هاد يو ان في ناقص 3. الا ضربنا في ناقص 3 يو ان الترتيب كذلك غيتقلب، غنجبرو هنا ناقص 6. من بعد غنزيد 4 في الطرفين بجوج، غنزيدو 4 في الطرف الاول وفي الطرف الثاني. 4 ناقص 3 يو ان صغيره من 4 ناقص 6، يعني 4 ناقص 3 يو ان صغر من ناقص جوج، وناقص جوج هذا سالب، دونك هذا المقام حتى هو سالب. صافي. دونك دابا الا قسمنا هذا البسط على المقام، يعني 4 ناقص جوج يو ان ديفيزي بار 4 موان 3 يو ان. البسط عندكم نيجاتيف، المقام كذلك، اذا الى عملنا الخارج ديالهم غيرجع بوزيتيف، ستريكتومون بوزيتيف. اذا كان هذا ستريكتومون بوزيتيف الوغ يو ان بلس 1 موان 2 حتى هي غتكون ستريكتومون بوزيتيف. سيتادير كو يو ان بلس 1 strictement supérieur à 2. إلا دينا ناقص جوج من الطرف الثاني. صافي. إذا انطلقنا من يو ان كبر من جوج، جبرنا يو ان بلس 1 كبر من جوج، الوغ كتبقى لي لا ديرنيير، يعني المرحلة الثالثة اللي هي لا كونكلوزيون. دونك في لا كونكلوزيون غتعملو هنا دابخي لو ريزونمون par récurrence. On a un est strictement supérieur à 2 quel que soit n appartient à n. إذن الخطأ اللي كيطيحوا فيه التلاميذ بزاف انهم كيعملوا التأطير هنا. صافي. إذن في هذا الا كانت عندكم يو ان في البسط والمقام ممكن تعملوا التأطير، لكن بواحد الطريقه واحده اخرى طويل بزاف، عملوا غير لا ديفيرونس. اذا نتمنى يكون تكون هاد لا كيسيون تفهمات. نشوفوا لا دوزيام كيسيون. La deuxième question là, Vn, on pose Vn égale Un sur Un moins 2, tel que n appartient à n. Petit a, montrer que Vn est une suite arithmétique. Donc, pour montrer que Vn est une suite arithmétique, il faut montrer que Vn plus 1 moins Vn égale à R, tel que R est l'horizon de cette suite. Ok. Donc, on va commencer par le calcul de Vn plus 1, et après on va montrer que Vn plus 1 moins Vn égale à R. باش نحسبوا Vn plus 1 غنرجعوا لهاد لا فورمول، فيما جبرنا n غنزيدوا له 1. صافي. on va ajouter 1 مع هاد n. دونك غنلقاو هنا un plus 1 sur un plus 1 moins 2 d'après la formule récurrente. un plus 1 غنعوضوها بهاد القيمه هادي، يعني 12 ناقص 8 يو ان مقسوم على 4 ناقص 3 يو ان. عاوتاني نجيو للمقام، هاد يو ان بلس 1 هي غنعوضوها ب 12 ناقص 8 يو ان مقسوم على 4 ناقص 3 يو ان ناقص 2 إيكال. دابا هاد المقام ممكن ما نعوضوش بهادشي كامل. صافي. هاد المقام ممكن تعاودوا الحساب ديالو في هاد المرحله. نحاول نتفادى هادشي كامل. هاد المقام راه حسبناه في لا كيسيون اللي سبقات. اذا هاد يو ان بلس 1 موان 2 ها هي الفورمول ديالها، غنعوضوها ديريكت. 4 ناقص 2 يو ان مقسوم على 4 ناقص 3 يو ان. كيف ما كتعرفوا الا كانت عندنا ا على بي سور سي على بي ممكن نختزلو بهاد بي، يعني كيبقى لي هنا ا على سي. صافي. اذا الا لاحظتوا هاد التعبير هذا حسبناه من قبل، ما غنعاودوش نحسبوه. اللي عاود يحسبوا طبعا الجواب صحيح، لكن غتضيعوا فيه الوقت. مفهوم؟ اذا نكملوا. كيبقى لي في الوسط هنا 12 ناقص 8 يو ان على 4 ناقص 3 عفوا على 4 ناقص 2 يو ان. هذا هو التعبير د في ان في ان بلس 1. من بعد غنحسبوا في ان
بلس ان موان في ان، خصنا نلقاوها كتساوي، تابعوا معايا، خصنا نلقاوها كتساوي ار. كنفضل هاد التعبير الا قدرنا نزيدو نبسطوه اكثر. ممكن نتعاملوا مثلا في المقام، ممكن نعمل هنا بجوج، غيبقى لي هنا جوج ناقص يو ان، عاود هنا نعملو بجوج صافي، نعملو بجوج غيبقى لي مثلا 6 ناقص 4 يو ان. دونك غتبقى لي هنا 6 ناقص 4 يو ان مقسوم على جوج ناقص يو ان صافي. دابا حسبنا في ان بلس ان، دابا غنحسبو دونك غنحسبو في ان بلس ان موان في ان ايكال في ان بلس ان، نعوضوها بهاد القيمه اللي وصلنا لها 6 ناقص 4 يو ان على جوج ناقص يو ان موان في ان. في ان هي يو ان سور يو ان موان 2. هنا كيظهر لي جوج بوزيتيف يو ان نيجاتيف، هنا العكس. اذا يكفي توحدوا المقام، تضربوا شي واحد في هادو بالناقص. المهم عملوا اللي بغيتو، نضربوا هذا في الناقص. الا ضربت هذا في الناقص، هذا غنضربه في الناقص، يعني هاد ناقص مع ناقص غيرجع التعبير هنا بوزيتيف. المقام واحد نختارو هو جوج ناقص يو ان، في البسط غنلقاو 6 ناقص 4 يو ان، قلنا غنضربو هذا في الناقص مع هاد الناقص يعني زائد يو ان ايكال 6 ناقص 4 يو ان زائد يو ان، النتيجة هي ناقص 3 يو ان مقسوم على جوج ناقص يو ان ايكال العامل المشترك اللي عندي في البسط هو 3. إذا عملت بثلاثة غيبقى لي هنا جوج ناقص يو ان ديفيزي باغ 2 موان يو ان. إذا اختزلنا بهادو النتيجة هي 3. حسبنا دابا في ان بلس ان موان في ان، لقيناها كتساوي عدد ان نومبر. دابا هاد العدد هذا هو لوريزون دو سيت سويت. اوكي donc on a Vn plus 1 moins Vn égale à 3. D'où Vn est une suite arithmétique. D'horizon, on va le noter R égale 3. Ça va? La question B, on a calculé Vn en fonction de n. Pour calculer Vn en fonction de n, on va utiliser le terme général d'une suite arithmétique. Les Vn égale Vp plus n moins p multiplié par R, c'est-à-dire l'horizon. Ok? Donc, هاد VP هو le premier terme. يعني غنحسبو بعدا le premier terme. On a le premier terme كنرجعو l'ensemble اللي عطاونا عندي هنا n appartient à n. Donc le premier terme c'est V0. On a V0 égale غنعوضو هاد n بزيرو U0 sur U0 moins 2 U0 نعوضوها 3 sur 3 moins 2 اللي هي 3 صافي. دونك يكفي نعوضو هاد بي بزيرو. في ان ايكال في زيرو بلس ان موان الا عاودنا هذا بزيرو حتى هذا غنعوضوه بزيرو فوا ار، ستادير كو في ان ايكال في زيرو ايكال 3 بلس ان هاد ار حسبناها من قبل او نعوضوه نيشان القيمه ديالو اللي هو 3 ان et c'est la formule de Vn en fonction de n. Ok? La dernière question est déduire un en fonction de n, puis calculer la limite de n tend vers plus l'infini de un. Donc pour déterminer un en fonction de n, كنرجعو نتعبر اللي فيه un ou اللي فيه Vn en fonction de n. On a تابعوا الا كانت عندكم واحد سويت اريثميتيك باش
ديتيرمينو في ان اون فونكسيون دو ان، يكفي تطبقوا هذا لو تيرم جينيرال سواء كانت اريثميتيك او لا جيومتريك. لو تيرم جينيرال ديالها هو في ان كتساوي في بي فوا كيو على بويسونس ان موان بي. لكن باش نحدد في ان يو ان اون فونكسيون دو ان كنرجعوا للفورمول اللي كتجمع لنا ما بين يو ان و في ان. قلنا في ان ايكال يو ان سور يو ان موان دو. نجيبو هذا الطرف الاول يو ان موان دو ايكال يو ان، من بعد نشرو هاد في ان فوا يو ان موان في ان فوا دو، يعني دو في ان ايكال يو ان. حنا خصنا يو ان، دونك اللي فيها يو ان غنجيبوها الاول، اللي ما فيهش نديرو الثاني. دونك في ان يو ان الا جبنا هذا الطرف الاول لو سين ديالو غتقلب، وهذا اللي دينا الطرف الثاني كذلك لو سين ديالو غتقلب. هنا كيظهر لي كاين واحد العدد كيتعاود اللي هو يو ان، نعملو به كيبقى لي هنا في ان ناقص ما كاين حتى شي عدد يعني واحد عامل جوج فوا في ان. دونك يو ان ايكال دو في ان divisé par Vn moins 1. Un égale 2 fois Vn, et on a Vn لقيناها كتساوي 3 pardon Vn égale 3 plus 3n. donc غنعوضو هاد Vn في الوسط المقام بهاد القيمة، يعني 2 fois 3 plus 3n divisé par 3 plus 3n moins 1. C'est-à-dire que U1 égale 6 plus 6n sur 3n plus 2. Et c'est la formule de U1 en fonction de n. بقات لي la limite de UN égale la limite. هاد UN غنعوضوها بالتعبير اللي لقيناه 6 زائد 6n على 3n زائد 2. دونك باش نحسبو هاد الليميت غنعمل بأكبر أس في الوسط وفي المقام. غنعملو بn غيبقى لي هنا 6 على n زائد 6. التعميل اي عدد عملنا به كنقسمو عليه. الا قسمنا هذا على ان غنلقاو 6 على ان، الا قسمنا هذا على ان غنختزلو غنلقاو غير 6 مقسم على ان، حتى هنا غنعملو كيبقى لي 3 زائد 2 على ان. دونك نختزلو بهادو ليميت 6 على ان. الا عوضنا ان بلس لانفيني ان نومبر سور لانفيني ايكالا 0 اي ليميت بلس لانفيني دو سور ان حتى هي 0. دونك هذا 0 هذا 0 كيبقى لي هنا 6 على 3، النتيجة هي 2 كار. إلا حسبتو هادو غتلقاو النتيجة هي 0. دونك ليميت بلس لانفيني دو ان ايكال 2. صافي. إذا نتمنى تكون هادشي تفهم في هاد الحصة. موعدنا في حصة واحدة أخرى إن شاء الله. ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو عندكم، تابوناو في الشين إلا كنتو باقي متابونيتو، و تفعيل زر الجرس كي يصلكم الجديد. في أمان الله. السلام عليكم.